كبدي من الحزن على جواد ملهوده، وانا اشهد ان الفراق الشين لاهدها، والنفس من بعد فقد العم موجوده، والعين ملت وعافت حلو مرقدها. أنا أشهد في الرجال رجال مفقوده، وإن فيه ناس ما غير الأم تفقدها. فقدت عمي وعمي تقدح زنوده، على المراجل وعلم الطيب يوقدها. إن جيت يم الكرم متعدي حدوده، يمناه دسمه وسكينه مجردها. وانا اشهد ان الجمايل منها معهوده، ودروب الامداح والطالة تعهدها، وبالخير مذكور والأعلام مردودة، تشهد لها الأرض والناس مساجدها، والوقفة اللي مع الأيتام مشهودة، يبشر بها عند رب البيت راصدها. 10 سنوات وهو ما كان مجهود، الله كم من صعاب هو تكبدها، عساه في الخلد وسط ظلال ممدوده، ويا جعل روحه في الفردوس موعدها، يا جعل روحه في الفردوس موعدها.